الآن صاحب العصر والزمان فيما ينفذه من إدارة الأرض، الآن صاحب العصر والزمان يدير الأرض 1100 وكم؟ قول 1000 قول 1200 سنة تقريبا، قول تقريبا مو دقيقة، تقريبا 1200 سنة قاعد يدير الأرض بشكل خفي. عنده مجموعات غير تابعة للمخابرات الدولية مجموعات غير تابعة للفرق الصوفية، مجموعات غير تابعة للفرق العرفانية المنحرفة، لا، مجموعات خفية. كل يدعي الوصل بليلى وليلى لا تقر لهم بوصل. فصاحب العصر والزمان 1200 سنة يدير مجموعات من الأتقياء الأبدال ذهبوا وجاءوا، هو يدير. هذه الإدارة التي يديرها صاحب العصر والزمان في زماننا هذا وقبل، الحاكم الأول هو الله، سياسيا تنفيذيا قضائيا حكم الله. بعض القرارات تأتي من الله من فوق العرش، بعض القرارات تأتي من سيد الأنبياء، بعض القرارات تأتي من سيد الأوصياء وسيدة النساء، بعض القرارات قد تأتي من الحسنين، من الحسنين رتبتهم في الولاية فوق صاحب العصر. الرتبة اللي بعد تأتي لصاحب، يعني الرتبة بعد أصحاب الكساء تأتي رتبة صاحب العصر والزمان. فلاحظ حتى حاكمية صاحب العصر والزمان وحتى في ظهوره عجل الله تعالى فرجه الشريف روايات كثيرة، المواقف المنعطفة يأتيه كتاب إملاء من النبي وخط علي بن أبي طالب طري تو مكتوب. يعني بعض الأحكام، بعض التدبيرات سبحان الله هي من التصرف والتنفيذ والتدبير السياسي أو القضائي أو الأمني أو العسكري أو ما شئت تعبر، الوليد ذلك الوقت لا يطلع فيه النبي أحد فيمليه على أمير المؤمنين، ثم يأخذ جبريل إلى صاحب العصر والزمان. إذا هل يد سرية حتى في الأحكام، واحد يدعي مخابرات دولية ومجموعات دجلية، هذا شنو الحكي هذا؟ حتى في الروايات هكذا بعض القضاء البدع الأعظم بدل كذا تدبير خاص من سيد الأنبياء ثم أمير المؤمنين ثم هلم جرى.